هاي الخضرة الله يبارك تاع البلاد. هذه تاع البلاد اللي ما حبيتيش تروحي ليها. وانت واش بيك مقلق؟ مانيش مقلق. Si si راك مقلق. مانيش مقلق، تقلقوني بالسيف الحاج ولا كيفاه؟ هي في الصح من الاخر، الطفلة اللي كان معول يتزوج بها خلاص هو وياها تفارقوا. الحمد لله تهنيت كي ما تزوجش بها. هالهضره راني حاب نسمعها. ياك ما فهمتنيش. تو تجي دوك في الماشينة ركبت معايا واحد الحبة من المقطوعين، يو الزين الزين والحاجب مواتي العين، النور يخرج من وجهها، الظرافة، العقالة، التربية. تعرف كي شفتها واش قلت؟ قلت هذه تاع خليل. يا قلت لك الحاج ما نتزوجش راني bien. ما تعرفش صلاحك انت، انا نقول لك الطفلة 3 سوايع وانا نحكي معاها، شوف défaut ما فيهاش، بنت اصل تاع صح. كيفاش هذا 3 سوايع وانت تحكي مع وحده في الماشينه ما تعرفهاش؟ انا قلت 3 سوايع. سبحان الله، قلت 3 سوايع، ولدك او شاهد عليك. قلت لك 3 سوايع والماشينه تمشي باش وصلنا. C'est bon، خلونا المشاكل تاعكم، ما نتزوجش. وليه هذا راجل هذا؟ انا درك تهمني في 3 سوايع هادو. واش بهم 3 سوايع وليتي تقراي النقص؟ قلت لك 3 سوايع والطفله تعجب فيا، مش ماشي تعجبني، تعجبني انا، تعجبني انا لوليدي، يعني قاعدة نعجب فيها وتعجبني باش هي تعجب وليدي. محسن، قل لي واش رايك، سمنت شوية؟ Mais oui, bien sûr, كي سمينا عمري. Enfin, c'est normal parce que كي enceinte. ويعطيك قلبك في وجهي تقولي بلي سمنت normal. ماشي انت قلتي لي، انا قلت لك، هذا ما كان ماشي. انا ماشي سمينه. بل ماشي سمينه parce que كانت روح لازم نجيب les rubans ديالك عندي طريقك. عمر الله يرجع بقربيه فينا اختك مهبوله ها. كانت قدام المراية تقيس روحها ومن بعد شافت بلي سمانت، سقساتني قلت لها صح oui effectivement صح سمانت ها. قلت لها سمنتي، ما تقولهاش سمنتي يا محسن، هي تقول لك انت ما تقولهاش، فهمت؟ فهمت بلي انتم فاهمين تاع المهابل. يا محسن يا محسن، المراة لازم تكذب عليها، ما لازمش تقولها الصح، تقولها الصح تديك الحبس. هيا زين روح جيب لي les rubans، روح. Chaque fois نبقى نهضر معاك ونفهم فيك. هيا هاك شد هذا ما عندي بالعقل. واش بالعقل؟ صار عليك امانه هذه، وهذيك دار المهابل وانتم مهابل، مش تعاودها، فهمت؟ مريم مريم. يا عمر ça va؟ Ça va pas. واش كاين؟ اسمع، رد بالك يلعبوا لك على الزواج في راسك ويغنفوك. حسبني مهبول نتزوج مع وحده parce que بابا شافها في train؟ Jamais. ايوا هكذا بديت تكبر في عينيا. بصح عمر قول لي كيفاش ندير معاهم باش يخطوني. كذب يا خالي، ما تعرفش تكذب، اكذب هات من شوف شوف يا. واش كاين؟ ايوا شتو هذا؟ شد. واش ندير بهم انا؟ سيهم سيهم. درت شي هكا. النور منها لا. شفت اقعد. ليلى ما كيش راح تزوجي طفل وتهنينا؟ انا ماذا بيا، علاش هو حب يقبل لي راسو خشين. انني بديت نديقوتي في البلاد وحدي، اي ماهيش معيشة والله العظيم. تعيش، اعطيني شوية وقت حتى نتهنى على وليدي. وزعما ما توحشتيش ايامات زمان؟ نسيت وحشتهم. قولي والله. ايه بصح واش فكرك فيهم؟ يا اخي كيف تفكري وانت ما تفكريهمش؟ قولي واش تفكرت هي مثلا؟ يا تفكرت كي نجي داخل عليك بالفيديو نتاع اللبن، انتي تكوني قاعدة هكذاك مع الطاجين والعجين وهذيك الحلاله في يدك ترولي فيها الله الله وديري لي في هذيك الشخشوخه. تسمى تتفكرت غير كرشك. بعد بعد رجليك بعد. Bien sûr تفكر كرش، ملي عرفتك عرفت الشخشوخه، درتي لي الكروفات وانا كذبت عليك. طيب مريم استنى استنى مريم استنى. واش non؟ ما قلت لك والو، ما قصديش. ما تهضرش معايا. مريم انا كيف ما نهضرش معاك؟ كيف ما نهضرش معاك انا مريم؟ لا مريم انا ما فهمتش علاش زعفتي، والله ما فهمت. قلت لي كون معايا صالح، انا ما كذبتش عليك والله ما كذبت. ما تهضر معايا ما نهضر معاك. مريم مريومه على بالك كنت تزيدي ب 200 كيلو نبقى ديما نحبك والله. يا عمري c'est mignon. تحكي voilà شتي. قلت لك حبني، قلت لك شري لك شي حاجة، شري لي un cadeau par exemple. داك ما خصني. وري لك انا تقول لي السمينه، وري لك شكون السمين. حميده عمر bien sûr كيما العادة. لا لا صحيت صحيت. وهادي المعلم من عندي. Merci merci merci. نزيد لك ملفايه. لا لا صح صح ميرسي. تاع بيرا شحمه. Bon عجبتك؟ D'origine ماريكا. بغيت انا d'origine. خسارة عليك وش بيك؟ D'origine. Bien sûr. نبيع لك. لا لا ما عنديش دراهم. ما عندكش دراهم؟ عندك تليفون؟ Bien sûr عندي تليفون. هاي تبريزه وزيد لي 500. ما نزيدك ما تزيد لي الراس في الراس. بصح علاه دائما تحقروني انا ما عنديش. التليفون مازال ما حطيتش فيه la puce. هاي خلاص. با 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 شغل كلينت ايستوود في الفيلم تاع المصير. خلينا انت والمصير. عيلين عيلين خو. يا عمر القهوة. خليل. خليل. ها روح نوريك تصويره تاع بنت اختي. وش بيها؟ شابه تهبل. شابه وتهبل، انا واش دخلني؟ العام هذا تكمل قرايتها ولا حبيت تخطبها انا نسهل لك قدرك تهضر مع والديها. امينه الله يخليك خليني tranquille، خليني concentré مع خدمتي، ما راني حاب نتصور، ماني حاب نشوف تصاور. انا حبيت ندير فيك الخير على وجه ربي، sinon ماك خويا ولا خويا وما راح تكون خويا. سمعوني، عندي une bonne nouvelle. À partir d'aujourd'hui, Mademoiselle Nadia هي chef service marketing. واللي يسحق حاجة يهضر معاها. D'accord؟ مبروك. شح يلي ما حبيتش تدي بنت اختي، مبروك عليك la directrice. مادموزيل نادية، les rapports اللي طلبتيهم. خليل ما قلتليش مبروك. مسيو بناني يوجد لي في البيرو. مبروك عليك تستاهلي. خليل واش ما ناقص حاجة في ال dossier mademoiselle نادية؟ ناقص انت. كيفاش؟ Oui خممت وقلت je te donne une deuxième chance. Et franchement sans recul. الو واش راكي؟ Ça va؟ والله غير لاباس. Ça va ça va. لا لا عيطتك نسقسيك انت واش درتي في l'examen؟ هيا très bien. انا وحده كي تكون هكذا شابه وزينه وباهيه وتزيد تخدم في l'examen de bonnes notes تكبر في عيني والله نولي نموت عليها. انا كي تعرفي نديغوتي شوية. Non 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 au contraire بالعكس والله غا كي تهضري معايا نفرح نولي صغير نولي قدك هكذا 20 ans. ايه مع شكونك تحكي؟ نعم واش قلتي لي؟ عمالة تخلط وقيلة ليلين. استناني نبدل البلاصة، سمحي لي ال réseau ناقص تما. الو، هنا تسمعيني مليح؟ يا très bien، ça va. يا لاباس. قبل كنت راح تسقسيك وتكوبات. ايه كنت رايح نقول لك وراحت لي هكذا الهضرة. كنت رايح نقول لك وسمع القطة تاعك. القطة تاع ناك العمية. حس ايه، حس صح. وزاد قوى الغاشي. نكوبي ونعاود لك، هيا صح. اسمع، ماشي ال chargeur تاعي. ما شفتوش. شريت تليفون جديد وخاصني chargeur. عمر شريت تليفون جديد. فيه فيسبوك. فيه كاع الدنيا. بيعو. نبيع لك، عندك مليون. قداه؟ مليون. مليون؟ اها عمر. صار عليك يدير 4 ملايين في فيترينا هذا، شوف. انا نمد لك مليون بصح ها عمر راني نعرفك. صار عليك. صح هاك. هات التليفون. هاي هو. اسمعي. واش عجبني او يزغد ربي بالك. الهضرة. بالبركة الحاج. بارك فيك. الو. كي تسمعي فيا. ان شاء الله اليوم الاخر التليفون هذا. شريت واحد جديد. شريت واحد فيه الفيسبوك، فيه الفايبر، فيه لا. نعود نهضر بالكاميرا. نادية سمعيني، كيما موالفة تقولي sans rancune. كي حنقولها لها؟ انا ديسيديت ما نتزوجش. وشنو؟ انا وشنو؟ لعبة؟ تمسخر بيا؟ حبسي نادية، ما لعبت بيك ما لعبتي بيا. وما فهمتش les premiers temps كي كنت تجي pour faire connaissance نتزوجو. خممت مليح في راسي و كونفيرميت بلي انا مشيت تاع زواج. Par exemple دروك راني حاب نعيش وحدي و comme il faut حياتي. Il faut pas forcer le destin. Hein. و t'as pas remarqué بلي c'est toi qui me rejette à chaque fois. Pourtant وريت لك نيتي. لا لا. نادية والله نتمنى لك واحد خير مني mille fois. Mais الله غالب باينة من ال début بلي انت ماكي ليا وانا ماني لك. Ah oui. نقول لك حاجة. انا درت اللي عليا. بصح apparemment انت اللي ما تحشمش. للو عباك شنو بردت لي قلبي يا معينك، خلعتني يا خويا. ما كاينيك ما كاين. عباك بلي نواد اللي دايرهم فوق راسك normalement تاعي انا. خلاص بديت زعما نوادري وعبد بدلتهم مع عمر. تبدلها بنوادري؟ Que savons-nous de la vie sur Terre? Combien d'espèces connaissons-nous? Un dixième? Un centième peut-être? Que savons-nous des relations qui se nouent entre elles? اليوم سيدي زعفانة. خليني نشوف في محبابك. لا غير عندك الحق صح، اسمحي لي. لا ساعة نخرج من فمي ونعرف كاع واش نقول. جبت لك حاجة جديدة اليوم. جبت لي cadeau؟ Double puce. تليفون مسروق في الدلالة وفرحان به. لا لا ماشي مسروق، شريته على الحاج. مسروق او مكسر، غير هذا اللي ما نستعملوش. لا لا شريته زوج بلاد على بالك. بابا رجعوا. فات عمري بالعربية شفت واحد الساعة بزاف شابة. شحال؟ ماشي غالية كاع، 4 ملايين. ها؟ قلت لك ماشي غالية. هذاك هو، أنا نروح، هبقوا على خير. وين بها الحاج déjà؟ والله مش شبعناك. لا لا بزاف، أنا شبعتو. أنا مش راح direct للبلاد. ندير فيها دورة خفيفة في عربية بعد نروح. واش قلتي ما نروحو نحوسو معاهم بعد نوصلوه la gare؟ وين تحوس معايا وين؟ يعني ما نكونش وحدي. عندي rendez-vous. Intime في واحد ال restaurant، واش نقول لك؟ ايوا à plat crevettes. ايه بصحتك الحاج. وهاي ليكم الشخشوخه. تكسد راكي تغيري ما؟ انا نغير. واحد مdéformé كي باباك، jamais. Oh là là كي تغيري ما. Jamais، ما كاش منها خلاص. هذا اعطيه الخليل بينك بينه. هاي انت شبقي على خير. بنتي. شاكي tata، ça va؟ الحمد لله، الحمد لله. Alors عطاه لك الحاج وقال لك هذا numéro تاع الطفلة تاع الماشينه. صح. روحي ريحي بنتي معايا، ريحي. Non tata، جيت برك نزخلك شويه. واش ده؟ محسن جرى لي cadeau. قري، الله يبارك، شحال شباب، جاتك هايله. على بالك انا اللي دبرت عليه، قلت له شري لها cadeau باش تنحى لها الزعاف. صح. ريحي بنتي وراكي. ما ريحتش بلاصة نروح. حكايتي حكاية كيما قالوا اللي من نحكيها شكون يصدق باللي مرتي وام ولادي، زوجتي اللي عشت معاها طول حياتي، numéro تاعها في يدي. المكتوب كان يلعب بيا كيما الريح يلعب اوراق الشجر.